السلام عليكم أخواني أخواتي، مرحبا بكم على قناتكم عديل كاكونتا، ومرحبا بكم من جديد في فيديو جديد ودرس جديد. وإذا كنتو أول مرة كتشاهدوا هذا الفيديو ما تنسوش تابونوا معنا وتفعلوا الجرس باش توصلوا للجديد ديال القناة. وعلى بركة الله الدرس الأول تحت عنوان لو بيلون كونطابل. نحاولوا نهضروا على لو بيلون اللي هو باغمي لي زيتا دو سانتيز اللي هما منصوص عليهم في لا نورم ديال لو بلان كونطابل، ديال لا نورم ديال اللي جات بها لا لوا دو فينانس. أول حاجة واحد بتيت ديفينيسيون. Le bilan est un document comptable qui représente la situation patrimoniale de l'entreprise à une date donnée. Le bilan هو واحد طابلو ou bien واحد دوكيمون اللي تيعطينا واحد اللمحة على la situation patrimoniale de l'entreprise à une date donnée، وتيعطينا كذلك ce que possède l'entreprise، يعني شنو كتمتلك هاد l'entreprise هادي، و لوريجين ديال هادشي اللي كتمتلكو، لوريجين دو سكيل بوسيد، يعني هادشي اللي كتمتلك منين جاي. وقلنا لو باتريمون لا سيتواسيون باتريمونيال ديال لونتربريز هما مجموعة ou bien un ensemble des biens corporels ou bien incorporels، يعني مجموعة ديال لي زيليمون اللي هما touchables corporels et incorporels non touchables. un ensemble les droits c'est-à-dire les créances، يعني شنو كنسالو مثلا لي كليون ديالنا، لي كريونس كليون et les obligations، شنو بيان لي ديت فورنيسور، يعني شنو كنسالو مثلا شنو كيسالو لنا مثلا لي فورنيسور ديالنا، ou bien لي ديت انفيغ ليطا، شنو مثلا كتسال لنا مثلا الدولة en termes ديال لي زامبو et taxes. et aussi قلنا لك كي لا كاركتيريز à une date donnée، فواحد لا دات bien déterminée. Le bilan se présente sous forme d'un tableau qui se compose de deux colonnes. Le bilan كيتبريزونطا على واحد tableau فيه جوج ديال لي كولون، بيان جوج دي بارتي ressources و بارتي emploi. بارتي ressources هي كنسميوها حنايا في لا كونطابيليتي بارتي باسيف، و بارتي emploi هي كنسميوها حنايا بارتي اكتيف. والفيديو اللي قبل راه هضرنا على لي ressources ولا لي emploi، اللي ما عرفش شنو هما لي emploi et les ressources. Le passif de bilan décrit l'origine des ressources et les valeurs que possède l'entreprise, c'est-à-dire les sources d'où il provient. Donc le passif ديال البيلان شنو فيه؟ l'origine ديال les ressources اللي كتمتلكهم l'entreprise، داكشي اللي كتمتلك l'entreprise في l'emploi شنو هما الاصل ديالهم، منين جايين، يعني الاصل ديالهم منين جا. autrement dit نقدروا نقولوا بان le bilan le passif de bilan représente les sources de financement، يعني شنو هما لي سورس بيان منين جانا الاصل ديال الفينانسمون ديال دوك لي زيليمون اللي عندنا في لومبلوا. يعني باش نفينونسي واحد الحاجه ولا نخلصوها ولا نشري واحد الحاجه، منين جانا دوك الفلوس مثلا، ولا منين جاونا دوك لي ريسورس باش غادي نفينونسيو ديك لي زيليمون اللي عندنا في لومبلوا. دونك هاد لي سورس هادو يقدروا مثلا يكونوا بحال الكابيتال، يعني ديرنا مثلا الكرياسيون ديال واحد لونتربريز، دونك تقامت علينا مثلا درنا واحد الكابيتال مثلا 10 مليون مثلا ولا شي حاجه، به شرينا مثلا مجموعه ديال لي زيليمون اللي باش نكونوا الشركه، مثلا لي ماتيريال وكذا، ولا البينيفيس خلقنا مثلا شي ربح من مثلا تنعاودو نشريو به دي زيليمون، ولا لي زومبراي الا خدنا مثلا شي كريدي مثلا من البنكه، ولا دي كاري فورنيسور خدينا مثلا سلعه ولا شي حاجه عند الفورنيسور ديالنا عند الممول ديالنا بالكريدي qui sont dus à l'actionnaire au banquier et au fournisseur. هادو خلاص من بعد راه كيتعطاو وكيتخلصوا لهذا كيرجعوا هادو لماليهم فلوس مثلا، حيت مثلا خدينا مثلا بحال هاد ليسون دو لاكسيونير مثلا بحال الكابيتال، مثلا حنا جوج ناس ثلاثه الناس مثلا قررنا باش نديرو شركه بيناتنا، دونك من بعد نقدروا نقسموا دوك الارباح ولا نقسموا دوك لي زاكسيون ديال هاد الشركه، ولي بنك خلاص راه غادي نعطيو ميزون بلان ديالهم من بعد غنبقى نخلصوا مثلا البلان ديالهم، الفورنيسور كذلك راه مازال غنخلصوا ليهم لي ديت ديالهم. وبالنسبه لاكتيف دي بيلون فيه، donc l'actif des bilans représente la destination ou bien l'emploi ou l'utilisation des ressources mises à la disposition de l'entreprise. يعني فيه فين مشاو دوك لي ريسورس اللي كاينين عندنا في الباسي، فين مشاو، يعني شنو درنا بهم،
كيفاش استعملناهم وكيفاش صرفناهم. صافي هو اللي تيعطينا لاكتيف دو بيلون. مثلا خدينا اون بران كما قلنا، دونك هذا غوسورس، وشرينا مثلا ماتيريال مثلا، ولا شرينا ولا خلصنا به مثلا شي كليان ولا شي حاجه. دونك هادو تيبانو عندنا في لابارتي ديال لاكتيف. نحاولوا نشيماتيزيو هاد الشيء في الطابلو باش يبان لنا كيفاش باسينا من لو غوسورس ressources emploi l'actif passif. Le ressource origine de l'utilisation de l'entreprise, les sources de financement. Les emplois, la destination ou l'utilisation des ressources mises à la disposition de l'entreprise, ce que l'entreprise possède, l'entreprise. Ou la comptabilité, le ressource, le terme ressource, le passif. Ou le terme emploi, c'est le actif du bilan. Donc les ressources, on va le passif du bilan, ou l'emploi, on va l'actif du bilan. Ou toujours l'actif, مع الباسيف ضروري تكون عندنا واحد ليكيليبر، يعني واحد ليغاريتي ما بيناتهم. كما قلنا في لي ريسورس لي زومبلوا ضروري خص تكون ليكيليبر، يعني ليغاريتي. لا بريزونطاسيون دي بيلون، نديرو واحد لا بريزونطاسيون دي بيلون، نحاولوا نشرحوها باش نعرفوا هاد لو بيلون هذا شنو هما لي زيليمون اللي داخلين فيه وكيفاش كدير لا بريزونطاسيون ديالو. فيه لاكتيف و باسيف. قلنا لاكتيف هو لومبلوا والباسيف هو الغسورس. نبداو بالباسيف و بيان الغسورس. الغسورس فيه ما يسمى فينانسمون بيرمانون. هاد فينانسمون بيرمانون شنو هو لا كلاس 1، يعني كلاس واحد يعني في لو بلان كونطابل. كلاس 1 شنو فيه في هاد لا كلاس 1؟ قالك il comprend les ressources dont dispose l'entreprise de manière permanente. شنو هما لي ريسورس ديال لونتربريز اللي هما تيكونوا واحد المده اللي هما هي طويله بزاف، يعني واحد المده اللي هي بيرمانون، يعني كيبقاو يعني تقريبا واحد المده نقولوا كاع يعني حتى توصل لونتربريز للذكرى، يعني حتى تموت لونتربريز، يعني واحد المده طويله بزاف في الغالب. بحال لي كابيطال مثلا، الا درنا مثلا الكابيطال ديال باش كرينا لونتربريز راه تيبقى لي تقريبا لافي ديال لونتربريز كامله. وكاين مثلا دي كابيتو بروبري اسيميلي. كابيتو مثلا بروبر هما لي كابيتال سوسيال نسبه درنا الاخر باش درنا لونتربريز باش كرينا. ولا مثلا الكابيتو بروب اسيميلي هما مثلا بحال لي سبونسيون، مثلا الاعانات اللي كتعطيهم لنا الدوله كتشجيع ولا كتحفيز ولا هذا. دونك هاد جوج في الغالب هما هاد جوج لي زيليمون اللي تيمثلوا لنا هاد لو باسيف سيركولون. ونقدروا نزيدو هاد لي دو فينانسمون فيهم بزاف حتى هما دي زيليمون بحال لي زومبرا. مثلا خديتي اونبرا من البنكه ولا شي حاجه اللي هي الون تيرم بيان سور اكثر من عام، تقدر توصل مثلا خديت اونبرا من البنكه نقدر نردو على 5 سنين 10 سنين 12 عام 20 عام، زين ما كاينش اشكال. والمونطون ديال كل اليمون على حده. هذا قلنا كلاس 1. وتحت منه تيكون باسيف سيركولون اللي هو الكلاس 4. كلاس 4 في لو بلان كونطابل شنو فيه؟ لي ديت كي دوافت ايت رومبورسي ا بريف ايشيونس، يعني ليشيونس ديالهم كتكون ا موين تيرم، ماشي بحال فينانسمون بيرمانون اللي قلنا كتكون دي مانيور بيرمانون و لا دوغي هي ا لون تيرم. سو سون دي ريسورس ليي او سيكل ديكسبلوطاسيون ا موين تيرم، يعني مجموعه ديال لي ريسورس اللي عندهم علاقه وطيده مع السيكل ديكسبلوطاسيون، يعني مع لاكتيفيتي ديال لونتربريز، يعني هما اللي تيوقعوا بزاف ديال لي موفمون ديال لونطري سورسي. يعني مثلا بحال لي فورنيسور، مثلا تنشري عند فورنيسور مره نخلصوا هذه، مره نشارجي مثلا نخلصوا، مره نشري عاوتاني فورنيسور اخر. يعني لي زيليمون اللي فيهم اغلبيه ديال لي زيليمون هما اللي تيوقعوا في لاكتيفيتي ديال لونتربريز في هذا الباسيف سيركولون. ولا لي ديت مثلا اونفيغ ليطا، مثلا ليطا مثلا كتسنى لي زامبو خصنا نخلصوا لهم مثلا الضرائب بحال تي في بحال لياس بحال المهم لي زيتا لي زامبو اون جينيرال. ولا نقدروا نقولوا حتى لي ديت اونفيغ لي زورغانيزم سوسيو، مثلا نخلصوا لا سينيسيس مثلا ديال الخدامه ديالنا، مثلا لا غوطريت ديالهم وما الى ذلك. و لا بارتي ديال التريزوري باسيف اللي هي لا كلاس 5 بارتي ديال لا روبريك ديال 55. كاين لا كلاس 5 فيه دو بارتي، كاين تريزوري اكتيف وكاين تريزوري باسيف. دونك لا روبريك 55 هو تريزوري باسيف اللي قلنا سكو دوا لونتربريز رومبورسي ا كور تيرم، داكشي اللي خص لونتربريز خلصو واحد المده اللي هي قصيره بزاف
par exemple مثلا لو ديكوفر بونكير، مثلا البنك كتسالي شي حاجه مثلا خصني نخلصها دي فري مثلا اونفيغ لا بونك مثلا بحال واحد الكوميسيون مثلا ولا شي حاجه خصني نخلصها مثلا في واحد المده اللي هي قصيره بزاف، تلقاو فيه في الغالب كريدي ديسكونت. لا بعت مثلا شي تيتر دي فالور دو بلاسون مثلا ولا شي تيتر دو بارتيسيباسيون مثلا بعت اترافيغ لا بونك، البنك مثلا كوسيطه مثلا كتاخذ واحد الكوميسيون ديالها. دونك هي اللي كنهضروا على كريدي ديسكونت. هنا كريدي ديسكونت ولا نلقاو مثلا فيها في التريزور باسيف في بنك اللي هو سولد كريديتور، يعني بنك بالموا، يعني ماشي بالفلوس، ماشي حنا مثلا عندنا فلوس في البنكه، بالعكس مثلا البنكه كتسلينا. والمونطون ديال كل اليمون على حده. ندوزو لاكتيف. دونك بنا الباسيف فيه 3 زيليمون ونفس الشيء لاكتيف فيه 3 زيليمون. كاين لاكتيف ايموبيليزي. شنو هو لاكتيف ايموبيليزي؟ سو سون دي بيان que possède l'entreprise اللي هما destinés à être conservés durablement dans l'entreprise. يعني شنو كتمتلك لونتربريز وهذا الشيء اللي ممتلكات اللي كتمتلكهم هما في الغالب حيت الاكتيف اغلبيته اللي ديسبوني بحال قلتي سكون لونتربريز بوسيد، ولكن بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي هما اللي غيجلسوا في الوسط ديال لونتربريز واحد المده اللي هي اكثر من عام، هي تنقولوا ا لون تيرم يعني دوراب. فيه مجموعه ديال لي روبريك بحال ليموبيليزاسيون اون نون فالور اللي داخل فيه مثلا بحال لي فري دو كونستيتيسيون مثلا باش كرينا لونتربريز، مثلا خلصنا مثلا بيبيسيتي، خلصنا مثلا محكمه بارزنا لا كرياسيون وبزاف ديال و لي زوباسيون انكوربوري هما لي زيليمون اللي هما انتوشابل نون توشابل يعني غير ملموسه، بحال مثلا لي بروفي مثلا شي براءة اختراع ولا شي حاجه مثلا لي ريشيرش لي ديفلوبمون لي فون كوميرسيال و لي زوباسيون كوربوريل اللي هما العكس ديال لي زوباسيون انكوربوريل اللي هما لي زيموبيليزاسيون اللي ما توشابل، بحال مثلا لي تيران شريت شي تيران، شريت شي بقعه مثلا شي ارض، شريت شي باتيمون شي دار شي بارتمان شي ولا شريت مثلا دي ماتيريال مثلا انفورماتيك ماتيريال اوتياج ماتيريال ترونسبور موبيلي دي بيرو. وكاين عاوتاني لا روبريك ديال لي زوباسيون فينونسيير. لي زوباسيون فينونسيير شنو كنلقاو فيهم مجموعه ديال لي زوباسيون اللي هما مثلا بحال لي بري ايموبيليزي، بحال مثلا سلفت انا مثلا باغ كونطر ديال انا تسلفت من البنكه، هنا نقدر عاوتاني انا نسلف لشي واحد مثلا من العمال اللي عندي في مثلا في الشركه في لونتربريز، تنعطي واحد الكريدي هذا كتسمى بري، يعني بري او بيرسونيل، هذا داخل تيدخل في هاد لي زوباسيون فينونسيير. نقدر نلقى مثلا دي تيتر فالور دو بلاسمون لي زاكسيون اي انسي دو سويت. وهذا قلنا سي لا كلاس 2 والمونطون ديال كل ايليمون على حده. من بعد تلقاو لاكتيف سيركولون اللي هو العكس ديال الباسيف سيركولون. لاكتيف سيركولون هو كلاس 3. دونك شنو فيه لي زيليمون كي بوسيدي بار لونتربريز دو مانيير تومبورير، يعني شنو كتمتلك لونتربريز واحد المده اللي هي ماشي طويله بزاف، يعني موين تاع قل من عام. il comprend les éléments faisant partie de cette exploitation. حتى هما لي زيليمون اللي داخلين عندنا في الاكسبلوطاسيون اللي هما موين تيرم، بحال لي ستوك، بحال لي ستوك مثلا شنو عندي في ستوك مثلا مارشانديز ولا ستوك ديال ماتير بروميير ولا ستوك ديال برودوي فيني شنو عندي، لي كريون اونفير لي كريون مثلا شنو كنسال لي كريون ديالي مثلا اللي تنبيع لهم مثلا شحال تنسليهم، ولا نقدر مثلا نهضر على لي تيتر فالور دو بلاسمون اي انسي دو سويت. دونك كاين بزاف ديال لي زيليمون. هذا قلنا اكتيف سيركولون و بيان سور المونطون ديال كل اليمون على حده. وكاينه لا بارتي الثالثه او الاخيره اللي هي لا روبريك 51 ديال لا كلاس 5. لا كلاس 5 اللي هو تريزوري فيه دو بارتي، قلنا تريزور اكتيف و تريزوري باسيف. تريزوري باسيف لا روبريك 55 و تريزوري اكتيف لا روبريك 51. دونك في شنو في تريزور اكتيف؟ في لي ديسپونيبيليتي اللي عندي في اون ليكيد، يعني لي فون ايميدياتمون ديسپونيبل اون ليكيد. شنو كتمتلك لونتربريز اون تيرم ديال الفلوس، شحال عندها مثلا في الكونط بانكير ديالها في لا بنك، شحال عندها في لاكيز ديالها، ولا مونطون ديال كل ايليمون على حده. وإلا مشيتو تلاحظوا لي زيليمون ديال لاكتيف والباسيف غتلقاوهم بان مكلاسين بواحد الطريقه اللي هي تنقولوا ا لون تيرم ا موين تيرم ا كور تيرم. دونك في لاكتيف كتسمى هاد الطريقه هذا الكلاسمون هذا كتسمى ليكيديتي كرواسونت، يعني les éléments de l'actif sont classés par ordre de liquidité croissante. يعني اللي من اللي صعيب
من اللي صعيب اننا نحولوه لفلوس حتى اللي سهل انه يتحول لفلوس. من مثلا اكتيف موبيليزي فيه دي زيليمون اللي هما الا بغيت مثلا نحول من فلوس، مثلا بغيت نبيع مثلا شي ماتيريال ولا شي بقعه مثلا شي دار ولا هذا، صعيب باش انه نبيعهم، يعني خصني واحد شويه د الوقت باش انني نقدر نترونسفيري هاد لي زيليمون لفلوس. باغ كونطخ لي زيليمون اللي عندي لتحت مثلا دو بيلون بحال تريزو اكتيف، دونك اصلا هو براسهم راه سوسون دي ديسپونيبيليتي، يعني سوسون دي ليكيد، راه فلوس براسهم. ولا لاكتيف مثلا تكون جاي مثلا ا مويان تيرم، هما ماشي بحال لاكتيف ايموبيليزي مثلا خص واحد الوقت طويله بزاف باش انا نقدر نحول من الفلوس نبيع. ولكن لاكتيف ساكن نقدر مثلا غير شهر، مثلا قبل كاع من شهر نقدر نحول الفلوس، مثلا بحال الكليون مثلا ديالي مثلا نقدر يخلصني قبل مثلا شهر ولا شهرين يقدر يخلصني. دونك هادي كنهضروا على لا ليكيديتي كرواسونط. وبالنسبه للباسيف كان هو مكلاسيين باغ اوردر دو ديكزيجيبيليتي كرواسونط، يعني على حسب لي شيونس ديالهم وحسب بحال قلتي اللي من الضروري اللي ضروري اننا خصو يتخلص هو اللي مكلاسي لتحت، واللي مثلا ما مزروش انه باش تخلص، يعني عندي وقت كافي باش انني مثلا نقدر نخلص داك ليليمون، هو اللي عندي الفوق. مثلا بحال فينانسمون بيرمانون كتلقى فيه مثلا دي زيليمون اللي هما بحال الكابيتال راه تيبقى تقريبا افي، يعني راه فيه دي زيليمون اللي ما نهضرش كاع عليهم على الغومبورسمون ديالهم بحال الكابيتال. ولا مثلا دي فينانسمون، مثلا خديت شي بنك شي كريدي من لا بنك اللي هو مثلا نقدر ما نخلصو على 20 عام على 15 عام، يعني اللي كان على لون تيرم انا تيتكلص عندي هنايا يعني اليجيبيليتي ديالو، يعني لي شنوز ديالو طويله بزاف. والباسيف سيركول مثلا هو موين تيرم، يعني مثلا بحال لي فورنيسور كما قلنا وهادو ليطا، يعني راه تقدر تصبر عليك مثلا كما تصبرش عليك مثلا اكثر من عام. مثلا الفورنيسور يقدر يصبر عليك مثلا خاصك تخلصو ضروري واحد المده اللي اقل من عام. وتريزوري باسيف تلقى فيه دي زيليمون اللي خص ضروري يتخلصوا واحد المده اللي قصيره بزاف. دونك الا لاحظتوا حسبتوا شحال ديال لي كلاس اللي عندنا هنايا، كاينين 5 ديال لي كلاس، كاين لا كلاس 1 كلاس 2 كلاس 3 كلاس 4 كلاس 5. دونك 5 ديال لي كلاس الا لاحظتوا. وهاد 5 ديال لي كلاس اللي داخل اللي هادو اللي كيمثلوا لنا لو بيلون، وهما اللي كيتسموا عندنا دونك كيتسموا عندنا لي كونط دو سيتياسيون. هما هاد 5 الاولين هادو. وكل قطعة خاصة فيه دونك تقريبا 10 ديال لي كونط. ومن بعد ان شاء الله نهضروا بلوتو ديال لي كلاس، وكل كلاس لاش يصلح كما قلنا. دونك 5 الاولين هما ريزيرفي لو بيلون، خاص بالبيلون. ان شاء الله من بعد نهضروا على لي كلاس كيبقاو ولاش كيتستعملوا ان شاء الله. دونك هذا قلنا لا بريزونطاسيون ديال البريزونطاسيون ديال هذا البيلون هذا. و le bilan il décrit ou bien le bilan décrit de deux façons différentes les mêmes richesses, c'est-à-dire يكون فيه les mêmes richesses في l'actif ou le passif, c'est-à-dire que les richesses qui se trouvent au passif sont représentées autrement dans l'actif. يعني داكشي اللي كنلقى في les ressources دوك les éléments اللي في les ressources ou bien دوك les richesses غتلقى الكونتر بارتي ديالهم في l'actif. وضروري في الاخر خص يكون عندي توتال اكتيف ايكال توتال باسيف، يعني خص يكون عندي ليكيليبر في لو بيلون، يعني اونيغاليتي ما بين لاكتيف وما بين الباسيف. نديرو ابليكاسيون باش نقدروا نفهموا. قالك سيتي مسيو اكس كريي اون انتربريز لو 1er جويي دو لاني ان افيك لي زيليمون سيفون. واحد السيد دابا يدير واحد الكرياسيون ديال لونتربريز ديالو في واحد المهم في واحد شهر 7 ديال واحد لاني سميناها ان. دونك شنو لي زيليمون اللي دخلوا لي في لا كرياسيون؟ كاين فري دو كونستيتيوسيون 25000 درهم، يعني المصاريف اللي خسرها باش يدير لا كرياسيون ديال هاد لونتربريز. كاين ستوك دو مارشانديز، عنده ستوك في مارشانديز 30000 درهم، شرا واحد الماتيريال انفورماتيك 15000 درهم، وشرا موبيلي دو بيرو 8000 درهم، وشرا فونت كوميرس 50000 درهم، وحط واحد لاصوم ديال 17000 درهم في لا بنك، وخدا واحد لومبران عاوتاني من لا بنك 48000 درهم، وديبوزا في لاكيس واحد 4000 درهم. ودونك الكابيتال باش كريا هاد لونتربريز هذا 101000 درهم. دونك طرافاي افير ايطابليغ لو بيلون او 1er جويي دو لاني ان. دونك حاولوا ديروا بوز الفيديو وحاولوا تكلاسيو هاد لي زيليمون هادو كما شرحنا في الاول على حسب ليكيديتي كرواسونط ليكزيجيبيليتي كرواسونط. من بعد ما تكونوا قسمتوهم على الجزء امبلوا و لو ريسورس، من غتعرفوا لو ريسورس و لومبلوا تو سامبلومون غتعرفوا لاكتيف و الباسيف. دونك لا كوريكسيون ديال هاد لابليكاسيون
دونك لاكتيف ايموبيليزي فيه 4 لي زيليمون. فري دو كونستيتيسيون 25000 درهم، فون دو كوميرس 50000 درهم، ماتيريال انفورماتيك 15000 درهم، موبيلي دي بيرو 8000 درهم. إلا جمعنا التوتال ديال 4 لي زيليمون تيعطونا 98000 درهم، هو التوتال دو لاكتيف ايموبيليزي. دوزيام إليمون هو لاكتيف سيركولون كلاس 3 فيه ستوك دو مارشانديز ب 30000 درهم. و تريزور اكتيف اللي هو لا روبريك 51 قلنا هو دو زيليمون فيه لا بنك ب 17000 درهم و لا كيز 4000 درهم، يعني التوتال ديال هاد لا روبريك 21000 درهم. إلا جمعنا التوتال ديال لاكتيف ايموبيليزي بلوس اكتيف سيركولون بلوس تريزوري اكتيف غتعطينا 149000 درهم. ندوزو للباسيف. الباسيف فيه دو زيليمون، فيه كابيتال سوسيال وفيه لومبران اللي خدينا من لا بنك، يعني اوبران اوبري دي زيتابليسمون دو كريدي. كابيتال سوسيال 101000 درهم و لومبران خدينا 48000 درهم. التوتال ديال هاد جوج لي زيليمون هو 149000 درهم. دونك التوتال ديال الباسيف هو 149000 درهم، بمعنى أن توتال اكتيف إيكال توتال باسيف، يعني عندنا إكيليبر، عندنا ليغاليتي ما بين لاكتيف وما بين الباسيف. في الغالب كمعلومة عندنا لو بيلون اللي الاولاني باش نديرو لا كرياسيون ديال لونتربريز كيتسمى بيلون دو كونستيتيسيون، يعني باش درنا اول مره كنديروه كيتسمى بيلون دو كونستيتيسيون، يعني حنا باقي ما درنا حتى اوبيراسيون، غير لي زيلمون اللي داخلين في لا كرياسيون ديال لونتربريز، باقي ما بعنا، باقي ما جرينا، باقي ما يعني باقي ما درناش دي موفمون. وكاين بيلون دوفيرتور نقدروا نعتبروا حتى هو بيلون دوفيرتور، كيتسمى بيلون دوفيرتور بيان بيلون دو كونستيتيسيون، غير هو من الاحسن نقولوا بيلون دو كونستيتيسيون حيت هو ديال باش كنعرف بان هذا باش دات لا كرياسيون ديال لونتربريز. وبيلون دوفيرتور هو اللي تيكون في لو بروميي جونفي دو لاني دو شاك اني، يعني في الاول ديال العام كنبداو بيلون دوفيرتور تيكون فيه كابيتال، هو اللي تيكون فيه كابيتال سوسيال ولي زيليمون ديال البيلون. وفي الاخر ديال العام تنديروا واحد البيلون اخر كيتسمى بيلون دو ريزولتا، كتلقى فيه هو جوج لي زيليمون، كتلقى كابيتال سوسيال وكتلقى تحت منه ريزولتا ديال ليكزيرسيس اللي هي تقدر تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، هادشي غنهضروا عليه دابا من بعد. دونك قلنا لو بيلون اي لو ريزولتا على فان دان ليكزيرسيس، يعني في الاخر ديال واحد ليكزيرسيس كونطابل اللي هي جينيرالمون تيكون او 31/12، يعني في 31 في شهر 12 ديال كل عام. دونك ابري بليزيور غوتريتمون في بار لونتربريز، من بعد مجموعه ديال لي زوبيراسيون دارتهم لونتربريز مثلا ديال لي موفمون. دونك لو بيلون في اباريتر اون ديفيرونس اونتر توتال اكتيف و توتال باسيف، يعني الا باش كدير مجموعه ديال الزيلمون في الاخر العام تنحسبوا لا ديفيرونس ما بين تنحسبوا توتال اكتيف و توتال باسيف، وتنشوفوا تنقارنوهم، تنشوفوا واش كل اللي طالع واش لاكتيف ولا الباسيف، حيت الا كان لاكتيف هو اللي طالع دونك اكتيف اكثر من الباسيف، هنا كيعطينا بان ريزولتا بينيفيس. وإلا كان العكس مثلا لاكتيف قل من الباسيف، يعني هنا كنقول بان عندنا اون بيرت، يعني عندنا واحد الخساره. دونك سا ديفيرونس كوريسبون ان ريزولتا، هي اللي كتعطينا لا نيسونس ديال ما يسمى بالريزولتا، دونك رياليزي بار لونتربريز كي بو اتر بينيفيس او بيان بيرت. كما قلت ديجا بينيفيس هو الا كانت عندنا الريزولتا دو ليكزيرسيس، بينيفيس الا كانت الريزولتا ديال ليكزيرسيس اكثر من صفر، يعني الريزولتا سوبيريور ا زيرو، يعني حسبنا الريزولتا اللي هي كتساوي لنا التوتال ديال لاكتيف مون التوتال الباسيف دائما، كانت اكثر من زيرو راه بينيفيس، كانت اقل من زيرو ريزولتا راه كتسمى بيرت. يعني بوزيتيف يعني توتال اكتيف كبر من توتال باسيف، و بيرت يعني توتال اكتيف قل من التوتال ديال الباسيف. وان شاء الله من بعد غادي نحاولوا ندير واحد الفيديو اخر اللي غنحاول نشرح فيه مزيان هاد البيلون ديال لوفيرتور وهذا بيلون ديال الكلوتور اللي كتكون فيها الريزولتا، وندير واحد ليكزيرسيس مثلا باش نحاولوا نفهموا مزيان هاد لي بيلون هادو. دونك بهذا الشيء تنكونوا وصلنا للنهايه ديال الفيديو، ونتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم، وما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد، ولا تنساو اننا نحبكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.